حسين. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وآل محمد. السلام عليك يا أبا عبد الله. السلام عليك يا رسول الله. السلام عليك يا خيرة الله. السلام عليك يا ثار الله وابن ثاري ثار الله. السلام على الحسين وعلى أصحاب الحسين. حسين حسين. اللهم صل على محمد وآل محمد. اللهم صل على محمد وآل محمد. السلام عليك يا أبا عبد الله. اللهم صل على محمد وآل محمد. السلام عليك يا أبا عبد الله. السلام عليك يا ابن رسول الله. السلام عليك يا خيرة الله. سمي على محمد وآل محمد. السلام عليك يا ثار الله وابن ثاري. السلام عليك يا ثار الله. السلام على الحسين وعلى أصحاب الحسين. اللهم صل على محمد وآل محمد. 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 اللهم صل على محمد وآل